أنا دكتور متاع زراعة شعر، أما اليوم مش باش نحكي معاكم كطبيب، باش نحكي معاكم كإنسان عاش تجربة تساقط الشعر. و franchement القرار ما كانش سهل، عندي سنين وانا نخمم فيه ونستنى في le bon moment. اما كنت متاكد من حاجه، اللي زراعة الشعر مش باش تبدل ال look متاع العبد اكاهو، اما elle aura un grand impact على la vie quotidienne نتاعو. وكنت ديما مقتنع اللي la greffe de cheveux est la seule solution radicale et définitive pour la calvitie، معناها الحل الجذري والنهائي لعلاج الصلع الوراثي. Et les autres alternatives thérapeutiques ينجموا يوقفوا تساقط الشعر أو يقويوا الشعر الموجود، أما عمرهم ما ينجموا يرجعوا الشعر اللي طاح نتيجة الصلع الوراثي. وفي نهار قلت stop، يزي من l'hésitation، شعري قاعد يطيح et je dois passer à l'acte. تجربتي في زراعة الشعر ك patient باش نبارتاجيها معاكم بالمرحلة بالمرحلة. donc اعملوا follow، تابعوني، خاطر في les épisodes الجايين باش نوريكم ونحكي لكم كيفاش عشت هالتجربة هذه.